سلام حنوناتي، كراكم دايرين؟ ان شاء الله تكونوا غاية لاباس، ان شاء الله تكونوا في احسن الاحوال، تكونوا في صحة جيدة ان شاء الله يا ربي العالمين. اليوم هنايا حنوناتي جيتكم بواحد الوصفة ما شاء الله الشيرات توجدوها في 5 دقائق، الكغاتا تاع الكيكوطه. هنايا حنوناتي نبداو بالمكونات. صلوا على رسول الله عليه افضل الصلاة والسلام. هنايا الشيرات عندي 3 حبات بطاطا، وحاجه باينة على حسب افراد العائلة. انا هنايا عندي 3 حبات بطاطا اللي كنت غسلتهم وقطعتهم ودرتهم مباشرة في الكيكوطه مع نص كاس تاع الزيت. هنايا عندي الملح شيرات، وهنايا عندي شيرات الكركم، وعندي فلفل اسود، وهنايا عندي البابريكا اللي هي المرقه الحلوة، وهنايا الشيرات عندي 2 مغارف تاع الفرماج تاع البيدو. انتي الا ما عندكش البيدو ديري تاع المثلثات، حتى ال râpé يجي شيرات. هنايا عندي 2 مغارف، وهنايا الشيرات نبل على الكيكوطه نتاعي وديريها طيب على نار متوسطه، طيب في خاطرها الشيرات. وهنايا الشيرات جيتكم بواحد ال jus ما شاء الله، فيديو واحد في وصفات زوج. الشيرات هنايا عندي واحد ال jus ما شاء الله. الشيرات هنايا عندي راه حبه تاع تشين وحبه ليمه اللي كنت نقيتها من العلف تاعها، وعندي هنايا الزوج تاع الكروطه اللي هي الزروديه اللي كنت نقيتهم، وهنايا عندي الكاس تاع الماء، الكاس الماء عادي الشيرات من الروبوني. هذا ال jus ما شاء الله خير من هذاك اللي تشروه في غير l'acide ويضر وكاع. حاولوا ديروا لوليداتكم ال jus طبيعي في الدار، كاين زروديه، رانا في موسم التشين الليم، يجي ولا اروع الشيرات هذا ال jus. وهنايا الكاس تاع الماء الشيرات عادي. هنا الشيرات نقرب لكم ال blender باش تشوفوه مليح، ونطحنوا الشيرات كلشي مع بعض. هذا يجي ما شاء الله الشيرات ولا اروع واحد ال jus، تقدروا ديروا حتى في رمضان هكا، يزيدكم الطاقة الحيوية والنشاط الشيرات. وهنايا نديروا 2 مغارف تاع السكر، 2 مغارف كبار كما تعرفوا. درنا الليم اللي قليم ديري معاه السكر والماء. وهنايا الشيرات تبغوا تخلوه كيما هكا، تبغوا تصفوه. انا صفيته، ما نبغيش يجي ثقيل، وصفيته وكاع وجا ما شاء الله الشيرات جا عاقد واحد البنه يا الشيرات، شهيتكم في الجنة. غير سيوه الشيرات، راكم مع الموسم تاع التشينه، profitez الشيرات يجي ما شاء الله. تقدروا ديروه لوليداتكم الصباح قبل ما يمشوا يقروا، اعطيه كاس ولا 2 كيسان ما شاء الله. الشيت هكا يجوا يروحوا ناشطين لقرايتهم. شوفوا الشيرات كي جاي ما شاء الله، اللون قاعد هو قاعد ثقيل، بنين حلو الشيرات ما شاء الله. ديروه في رمضان الشيرات، خير ما تشربوا هذوك الكوكا بيبسي les gaz بلا فايده. هاكا الشيرات تقعدوا كاع النهار نتوما صايمين، شربوا هاكا ال jus طبيعي، هاكا فايده ليكم لوليداتكم الشيرات، تربحوا صحتكم وصحة وليداتكم. وهنايا الشيرات كيما راكم تشوفوا الكغاتا تاعي ça y est وجدات، جات ما شاء الله الشيرات، طابت على نار قليله. شوفوا كي جات الشيرات، جات حتى la sauce تاع الفرماج تجي ما شاء الله. هكا تحضريها في وقفه، تحضريها في 5 دقائق الشيرات، ديروها في فطور ولا ديروها في الحشا، تجي ما شاء الله. ما تبخلونيش الشيرات ب les likes و les commentaires و les j'aime وتفعيل الجرس باش يوصلكم كل ما هو جديد، وبارطاجوا لي الفيديو وتهلاو في رواحكم الشيرات. وفي حصة قادمة ان شاء الله.